على من كنتو داويين؟ وشكون من غيرها؟ على ديك المسخوطه ديال الباتول والسوالي دايرة لينا في الدرب. مسخوطه؟ كاين شي مسخوطه قدك؟ انا نعذرها ملي تقول على بنت الشفناج ما فيها خير. تشفي لي في بنتي قدامي في وجهي بلا حيا بلا حشمه. ما كان الحاجة، واش انا قلت شي حاجة ما كايناش؟ راه كلشي عارفه اش كتسول الحومه، كلشي عارفين اش دير. غاتي كتبغي تدرقي الشمس بالغربال، ما نعرف علاش. لا هذيك راها بنتي، دير اللي دير نبالد عليها. انت غادا تدخلي سوق راسك وتسدي فمك ميت، مرحبا بك. بغيتي تبقاي تبربسي وتلوحي علينا في سمك، ايوي عشتك. والله حتى انا عييت في الدار من هاد المشاكل وبزاف. تتي لا ما عجبك حال جري هذاك الفطح. ايوا برا يلا. ياك ميمه جمعوا راسكم معايا وبركة من الهضرة الخاويه. صافي انا طالعه في حالي، ولكن الحاجة سيري ضربي الفقد في راسك، راكي واكله شي حاجة ولا واخده شي حاجة ما هياش. راه بزاف هادشي، ما يمكنش بنادم يبقى يدافع على المنكر. طلعي ولا تهوديش. انا طالعه غير قلبي من دابا شكون اللي يعاونك باش تهزي القفه ديال الحبس. شكون هادي اللي غتديو ليها القفه ديال الحبس؟ مرحبا، على سلامة بنتي. الله يسلمك امي. سلامتك ويتي، على سلامتك. الله يسلمك. سلامتك ويتي. الله يخليك ليا، الله يخليك ليا، تاج فوق راسي. انا امي راه مظلومة، واخا كلشي كيكرهني، باغي ليا غير تماره والعذاب. بالحق امي واخا نميلو ما كنطيحوش. انا راضي عليك بنيتي قد زغب راسي. يلا انت ايواي حسبي الدروج.